الكباستنس خلينا نشوف طبعا انت تدري احنا من زيدنا الفي دي دي ايش قلنا؟ قلنا الباور والبي انكريز، وهاي مشكله عندي. راح تزداد الباور وراح هسه نشتاق ونشوف هذا الخيار فيه مشكله اللي هو الباور كونسبشنز. زين هسه من الكباستنس، اذا اخذنا الكباستنس تتذكر احنا السي اوت كانت تساوي السي دي ان زائدا السي دي بي زائدا السي لود. تمام؟ راح نفرض احنا هذا التو جيتس، هنا أنا عندي السورس، هنا عندي الدرين، بعدين اخذ هذا هو الجيت مالتي، فراح اعتبر المسافه من الجيت للايدج مال السورس او الدرين تساوي 2 من طول الجيت. هذا هو ال، هذا هو الكابيتال ال طول الجيت، هذا هو الدبليو اللي هو الويدث. فعلى اساس هذا الاسمبشن يمكن ابروكسيمتلي نحسب السي اوت اللي هي راح تساوي ان هاي القيم وتساوي طول الجيت في الويدث للان شانل زائدا الويدث للبي شانل مضروبه في 3 في نص، يعني 3 على 2 الاوكسايد كاباستنس زائدا 2 من الجكشن كاباستنس. هذه احنا عرفناها لو جكشن لو يسموها الدبليشن ريجن كاباستنس. كل اسبوع كاباستنس والجكشن، الجكشن هي نفس الدبليشن ريجن كاباستنس. اوكي؟ هسه المطلوب من عندنا شنو هو؟ نريد نشوف شنو على بالمناسبه هنا انا ايش اعتبرت اني؟ اعتبرت انه الطول مال الجيت مال ان شانل تساوي الطول مال البي شانل ويساوي لي الاير. لكن الايث الويث اعتبرناها من الترانزيشن تايم يقل، وبالتالي حتى نقلل راح نلاحظ انه لازم الاير اقلله، ونلاحظ بالحالتين بالريزيستنس وبالكاباسيتنس الاير يقل، ما عندي كونفليكت، ما عندي تعارض. المشكلة وين؟ المشكلة انه العلاقة بين السي اوت والويث هي علاقة طردية، وبالتالي حتى نقلل السي اوت لازم الويث اقلل ايضا. فاذا اسوي ديكريزنج بقيمة الويث، هنا أنا صار عندي كونفليكت. اذا هنا أنا لازم اصعد قيمة الويث حتى نقل الار، هنا أنا صارت عندي اقلل قيمة الويث، وبالتالي هذا الفاكتور بين السي اوت وبين الار يعني راح يصير تاثيره متعاكس. فاذا كبرته حتى نصغر الار اوتوماتيكيا السي اوت راح تكبر. حاصل ضرب احنا دائما ايش قلنا؟ قلنا التاو هو عباره عن حاصل ضرب الار في السي اوت. اذا هذه قلت وهاي ازدادت كانه انا ما سويت شيء. تمام؟ اذا عكست الحاله، اذا قللت الويدث هنا بمعنى السي اوت صار بها قلت، لكن هنا ايش راح يصير؟ الار راح تزداد، لان قلنا الار تتناسب تناسبا عكسي مع الدبليو. اذا قللت هذا الار راح تزداد، وبالتالي هذا راح يقل هذا راح يزداد، من اجي اضربهم المقدار ما راح يتاثر. اذا صار عندي الويدث اكو كونفليكت بين الار والسي بيناتهم. اذا جنرالي خلينا نقول من الحالتين سواء من الكاباستنس او من الريزيستنس ايش راح نحصل؟ راح نحصل انه التاو ان او الار ان اذا بصوره عامه خلينا نقول الديلي، راح احصل انه الديلي اللي هو راح يتناسب مع السي اوت لار ان زائد ار بي، وبالتالي راح يتناسب مع هسه احنا هنا ايش حصلنا؟ ال والدبليو اللي هو اللينث مع الويدث. من الريزيستنس ايش حصلنا؟ ال والدبليو والفي دي دي اللي هو راح يكون ال لدبليو في دي دي
وبالتالي تلاحظ انه تاثير الدبليو بالكاباستنس عكسه بالريزستنس، فواحد راح يلغي الثاني. فاقدر اقول انه الناتج النهائي انه الديلي راح يتناسب تناسبا طردي مع مربع الطول على الفي دي. هذا معناه تناسبا طردي دايركت بروبورشنال. اذا رجعنا للنقطه الاولى انه الويدث ما راح يفيدني هوايه، اللي يفيدني منه اللينث مال الجيت واللي يفيدني الفي دي دي. انفورشنتلي انه الديلي يتناسب طردي مع اللينث، وبالتالي حتى نقلل الديلي لازم اللينث يسوي له؟ اقلله. زين الخيار الثاني انه الفي دي دي اكبر الفي دي دي راح يقل الديلي. هذا راح يولد لي شنو يسموه فد شيء باور كونسبشن اللي هسه راح نشتغل. فاذا نقول اذا زيدنا الفي دي دي الديلي راح يقل، لكن شنو؟ will be introduce power consumption. ناخذ الباور كونسبشن اللي هو كميه القدره اللي راح استهلكها بالسيمونز سواء كان ان او بي. خلينا نرسم العلاقه بين الفولتيه والتيار. خلصتوا هذا الرسم؟ فإذا بالانفرتر عندي أنا حالتين. هذا هو الفي اوت هنا التايم. فبالحالة الأولى إذا كان الانبوت 0 راح أحصل 1، وبعدين إذا كان الانبوت 1 راح أحصل 0. هذه قيمة الفي دي دي. بهذه الستيج او بهاي الكيس كان عندي البي موسفيت اون والان موسفيت اوف. بعدين صار عندي ترانزينت. بهاي الستيج عندي الان موسفيت اون والبي موسفيت اوف هنا. اذا رسمت التيار مع الفولتيه مع الفي انبوت راح نلاحظ انه اعلى قيمه للتيار راح تحدث عند فولتيه اسمها في ام اللي هي الميديم فولتج، واللي احنا قلناها اذا كان الفي دي دي 5 بمعنى 2.5، اذا كان الفي دي دي 10 بمعنى 5، دائما الهاف. فهنا بهذه الستيج راح يكون الان موسفيت اوف. طبعا هنا الاي درين تو درين كيرنت، وبهاي الستيج الثانيه راح يكون البي موسفيت اوف. هذا التيار هاي القيمه راح اسميها الاي بيك اللي هي اعلى قيمه او الماكسيموم كيرنت. اذا كباور الباور اللي راح ارمز لها بكابيتال بي ايش راح تساوي؟ عندي تو تيرمز. عندي الدي سي باور راح اقول بي دي سي زائدا عندي الدايناميك باور، وعندي الجزء الثاني اللي هو باور. هسه نجي نعرف شنو الدي سي باور وش قد قيمتها، ونعرف شنو
الدايناميك باور وش قد قيمتها. اذا الدي سي باور راح تساوي الاي درين تو درين مضروبه في الفي دي دي. اذا هنا المشكله عندي باوع انه كل ما ازيد قيمه الفي دي دي قيمه الدي سي باور راح تزداد، وبالتالي كميه الباور اللي انا جاي اخسرها بالان موسفيت والبي موسفيت جاي تزداد. فاذا هذا السبب اللي يخليني عمليا ما اختار قيمه الفي دي دي حتى تقلل لي الترانزينت تايم. زين. الاي دي دي شنو تعريفه؟ اللي هو الاي درين تو درين. الاي درين تو درين ideally should be zero، لان احنا بس نربط، احنا المفروض اذا ربطنا هذه الفي دي دي مع البي موسفيت المفروض جاي يجهز بفولتيه، لكن قيمه التيار المفروض صفر لان هذا فولتج سورس. لكن عمليا ما راح اشوف هذا الشيء. اكو تيار اللي يسموه بايس كيرنت قليل راح يتسرب، وبالتالي راح يصير يجي من الفي دي دي للبي موسفيت بعدين للان موسفيت للجراوند. فلذلك راح نقول اي دي دي ideally should be zero. but اذا هنا راح يكون عندي another current. there is another bias current اللي هو راح اسميه الاي دي دي كيو، واللي يكون قيمته اكبر من الصفر، واللي يخلي لي الاي دي دي ما يساوي صفر. لان على العموم الذو انه هاي القيمه صغيره جدا بس مو صفر، فلذلك اي زياده بالفي دي دي راح تزيد لي قيمه الدي سي باور. نعم لازم تاخذ الابسوليوت فاليو. اذا خلصت الجزء الاول طلاب اللي هو قلنا الستاتيك، واللي هو يعتمد عليها على الستاتيك كيرنت اللي هو الاي دي دي، وقلنا الاي دي دي قيمته قليله بس على الفي دي دي اللي هي الدرين تو درين فولتج. نجي نعرف الجزء الثاني اللي هو الدايناميك. من جاي نقول دايناميك اذا متغير، من جاي نقول ستاتيك هاي دائما ثابته، يعني هاي قيمتها تعتمد على قيمه الفي دي دي والاي دي دي واللي هي ثابته مع الزمن ابدا ما راح تتغير. بينما الجزء الثاني الدايناميك باور هو اللي راح يتغير. ليش؟ لان تعتمد على فد شيء متغير. فالدايناميك باور ايش راح اعرفها؟ من اسمها دايناميك وانا جاي اجمعها مع الدي سي راح يصير عندي مشكله. ليش؟ هاي متغيره مع التايم، هاي ثابته مع التايم. فلذلك انا ايش راح اسوي؟ هذا المقدار راح اخذ له المعدل، يعني هي مو متغيره مع الزمن، راح اجمع كل القيم واقسمها على عدد القيم، وبالتالي ايش راح اسميها؟ راح اسميها الافريج باور. فهنا أنا راح اكتب لك اياها انه البي افريج اللي قصدي بها شنو؟ اللي هو الافريج مال البي دايناميك. ايش راح تساوي؟ راح تساوي قيمه الفي دي دي ايضا في دي دي. اذا هنا بالدي سي باور وبالدايناميك او الافريج باور ايش دخل لي؟ الفي دي دي، وبالتالي من اريد ازيد الفي دي دي حتى ننقص الترانزيت تايم. ايش راح اسوي؟ راح استهلك قدره كلش هوايه بالان موسفيت والبي موسفيت. فاذا اختيار الفي دي دي ككنترول باراميتر للترانزيت تايم اختيار فاشل. هذا هو اللي جاي نعلله، جاي نسوي له جاستيفيكيشن بهذا الاشتغال. اوكي؟ فاذا راح يكون عندي قيمه الفي دي دي مضروبه في الشحنه، هذه الكيو اي اللي هي الشحنه دايناميك شارج اللي جاي يصير. من هاي الشحنه جاي يصير؟ تذكرون عمليه التشارجنج بالمتسعه والديسشارج، مو الشحنه المتسعه وتفريغها، مضروبه في الاف اللي هو الفريكونسي. انت تعرف انه التشارج لها علاقه بالمتسعه والفولتيه، فراح ارفع هاي قيمه التشارج واعوض بدالها السي اوت في الفي دي دي، فراح احصل انه يساوي قيمه الافريج باور يساوي سي اوت في دي دي سكوير مربع
الفولتيه، لان هذه تساوي الفي دي دي في السي اوت، وعندي في دي دي راح يصير في دي دي سكوير في الفريكونسي اللي هو اف. راح اعرف لك هنا الاف هو الفريكونسي مالتي. اذا التوتال باور ايش راح يساوي؟ راح يساوي لي الاي دي دي في الفي دي دي زائدا سي اوت في دي دي سكوير في الفريكونسي اف. إذا من هنا ايش راح نقول؟ إذا من هنا راح نقول أنه الباور تتناسب طرديا مع من؟ مع السي اوت، مع الفريكونسي، وسترونجلي مع الفي دي دي. ليش؟ لأن مربع الفي دي دي إذا زيدت الفي دي دي 2 فولت راح هذا المقدار يزداد بشقد 2 تربيع راح يصير 4. أي زيادة بالفي دي دي راح يأثر مباشرة بقيمة الباور كونسبشنز، وهذا في الشيء طبعا احنا ما نريده. احنا نريد الترانزيت يقل بس ما استهلك باور، ما اصرف باور. زين، اكو سؤال؟ هسه ناخذ الترانزيت ريسبونس بالناند. هسه بالانفيرتر كان عندي انبوت واحد، عندي اوتبوت واحد تمام، بس عندي ان موسفيت وبي موسفيت. هسه خلينا نشوف الترانزيت ريسبونس للناند وللنور. للنور ايش عندنا؟ عندنا 2 انبوت تمام، عندي 2 ان موسفيت، عندي 2 بي موسفيت. اريد اشوف الترانزيت ديلي تايم مالته والترانزيت اناليسيس. اكو سؤال على الاشتغال؟ شحنه الكيو تشارج، الاف فريكونسي هاي تشارج. اللي هي وحدتها كول. اكو سؤال هنا طلاب؟ اوكي. زين، اذا هسه راح ناخذ ملتاي انبوت جاي سيجنال. ترانزيشنز قبل ما ندخل بتفاصيل الاشتقاق خلي بس نتعرف على شغله. لان هنا ايش راح يصير عندي؟ هناك كان عندي ان موسفيت واحد، بي موسفيت واحد تمام؟ فما كنا نحتاج الى نعرف انه سيريز او بارل. هنا عندنا مشكله، هنا راح يصير عندي 2 ان موسفيت ان سيريز او 2 بي موسفيت ان بارل. فنريد نعرف هذه شلون راح اعالجها، انه الويدث مال البي موسفيت الاول مع الويدث مال البي موسفيت الثاني ايش راح اسوي؟ فعلى العموم راح ناخذ قاعده، القاعده شو تقول؟ انه بالسيريز ترانزستور اذا عندي هذا الترانزستور الاول وهذا الترانزستور الثاني، طبعا جاي ناخذها احنا ان موسفيت ونفس القاعده اطبقها للبي موسفيت. فعندي هنا في انبوت وعندي هنا الفي اوتبوت، والترانزستور الاول مع الترانزستور الثاني على التوالي. فلذلك هذا اقدر اسوي له اكويفالنت سيركت. مو كنا ناخذ بالسيركت بالثيفنين نورتن تمام، تسوون اكويفالنت سيركت.
الايكوفالنت سيركت مال هاي التو ترانزستور اقدر ارسمها على شكل 1 ترانزستور. اذا هذا قد يكون الجراوند، هذا الفي دي دي. الشيء الوحيد اللي راح اقوله، احنا قلنا الترانزستور الاول هو الريشيو مالته دبليو على L2. هنا خلينا نقول هذا الثاني، هذا الاول، هذا دبليو على L1. هاي الريشيو مال الديزاين. دائما هذا السايز يعتمد على الدبليو على ال على اللينث وعلى الويدث. فلذلك ما طول عندي ترانزستورين، فالايكوفالنت انها راح يكون ترانزستور واحد الديزاين مالته هو نفس الويدث على مجموع اللينث. هذا كان على التوالي. عرفت ايش سويت ثاني؟ اذا اريد ايكوفالنت لهاي التو ترانزستور ان سيريز راح احولها الى ترانزستور واحد نفس الويدث لكن مجموع اللينث. اذا هذا هنا قلنا 2 ترانزستور، 2 سيريز ترانزستور equivalent circuit. اذا اخذنا نفس الدائره بس بارل، ايش راح يصير عندي؟ اذا الحاله الثانيه انه بارل 2 ترانزستور او بارل ترانزستورز. بالمناسبه مو بالضروره بس اثنين. اذا عندي ان سيريز ترانزستور كل واحده من عندها دبليو على L2 دبليو على L، مثلا دبليو على L1 اللي هو ترانزستور الاول، دبليو على L2 الثاني، الى دبليو على L العاشر، فاقدر احوله الى ترانزستور واحد راح يكون الريشيو مال السايز مالته يساوي دبليو على L1 زائد L2 زائد L3 زائد L4. اوكي؟ هذه هي الرولز مالته. اذا كان بارل ترانزستور ايش راح يصير عندي؟ بالبارل ترانزستورز هذا التيرمينال قد يكون في دي دي. هنا عندي ترانزستور الاول، هذا قد يكون جراوند، راح يلتقي هذا مع الترانزستور الثاني بنقطتين. ترسمها بهالشكل او يعني نفس الشيء. فاذا هذا هو الترانزستور الثاني، هذا هو الترانزستور الاول. هنا عندي الفي انبوت، هنا عندي الفي اوتبوت. فالريشيو مال الاول هو دبليو على ال. هنا اللينث مساوي، انتبه، بالسيريز الويدث مساوي، بالبارالل عكس الحاله، اللينث راح يكون مساوي لكن الويدث مختلف. طبعا هذا فابريكيشن ايشو، وبالتالي هذا اقدر احوله الى 1 ترانزستور الويدث راح ينجمع واللينث راح يبقى نفسه. يعني بالضبط مثل المقاومات، احنا بالمقاومات التيار اذا كان على التوالي التيار هو مساوي، بينما اذا على التوازي الفولتيه هي المساويه. هنا عكس الحال، اذا كان على التوالي فالويدث مال الشانل مساوي، هنا اللينث راح يكون مساوي. هذه الحاله الاولى. الحاله الثانيه تتذكر احنا من الاشتقاقات مال السي اوت نحتاج الى امبليفيكيشن كونستانت اللي سميناه بيتا. فلذلك كل ترانزستور هنا راح يكون بيتا، اللي هو بيتا 1، هنا بيتا 2. بالسيريز راح يكون عمليه جمع، يعني هذا راح يمتلك قيمه البيتا راح تكون 2 من البيتا 1 2، اللي هي احنا راح نعتبر بيتا 1 تساوي بيتا 2 وتساوي بيتا. اذا راح اجمع الامبليفيكيشن كونستانت. هنا
اذا كان هذا بيتا 1 وهذا بيتا 2 ويساوي بيتا، فالبيتا النهائيه هنا هي بيتا على 2. اذا اقسم الامبليفيكيشن كونستانتس. اذا بالبارالل راح تقسم هذا الكونستانت بالسيريز راح تجمعه.